رجال الحارة تابعين le groupe وال concept ألف ليلة وليلة، يعطيكم الصحة، برافو. show كبير الليلة في DTN. خلينا نكملوا في show، نتعداو directement لل battle dance. الديكور penché، الرياضة أخلاق أو لا تكون، شقولك في هذه؟ هذاك علاش احنا اليوم décor penché بتاعنا في salle de sport. salle de sport ماهيش mixte، salle de sport معمولة للبنات كهو. bon ما نعرفش علاش اما عجبتهم الفكرة نتاع salle de sport للبنات كهو. donc توا باش يدخلوا البنات اللي يترينيو في ال salle de sport هذايا، اللي هما غاده، بيكا، هاجر ومروه. هذوما البنات اللي ترينيو في ال salle de sport، وفما بنيه جديدة دخلت اليوم باش تدخل تترينا معاهم في ال salle de sport هذايا. طب هذه بنيه، هذه بنيه، شو تعمل هون؟ عسلامة. محليكم محليكم محليكم. عايشك كي جا بحذية. اي اما شدني شوية. عاد ما تطيحنيش، اقعد عاد. محليك محليك. يصير بنية يا اخي، هنا بنات كهو. اي احنا كيك احنا. يحسن قديم. هذه coupe جديدة، coupe garçon. اش منك من اللحية؟ اما لازمك تترينا برشا. اي انا توا راني جيت باش نتبعكم، تحب تطيح عندي ولا كيفاه؟ شو اسمك سامحني؟ تحب تطيح عندي ولا كيفاه؟ شبيها يا اخي؟ تطيح عندي. محلاها salle de sport، باش نصير ديما نجي. قداش l'inscrit؟ ما قيدتش inscription. 400 دينار par trimestre، شد بلاصتك. OK 400 دينار. دينار ايجا عاملين offre. ايجا الطفلة الجديدة باش تخمم مليح و finalement ايجا تنحي 50% ايجا 50%. اما نجم نعمل لكم story وتدخلوني بلاش؟ لا لا اقعد غادي. البنات on s'est pas présenté. انا اسمي انتصار. انا اسمي انتحاء. انا اسمي سندريلا. انا اسمي انتصار. انت شنو اسمك؟ سامحني ما سمعتش اساميكم، عاودي لي. انا انتصار. اها انتصار. انتصار، ودي؟ هزار. هزار، والاخرى؟ ياسر تسال ياسر. اما faut bien que باش يولي معانا، donc faut bien que bien sûr. هاي تفضل، هاي شكرا. اي ما قلتش اسمك، ما قلتش اسمك. عندك العصب صار. اي هكاك مريضه مريضه شوية. اي انتم كان تشرفوا، انا عبسطة، انا منياخ معاكم جديدة في salle de sport هذايا. مرحبا بك يا منياخ. شنو نعملوا معناها بالضبط؟ سامحني. توا باش يجي ال coach، باش يجي ال coach نتاع ال salle de sport هذايا. اي علاش تخيل روحها coach من قبيلة هي وقدام. اي هي تعوض ال coach هذاك كيف ماهوش غادي. توا باش يجي ال coach اللي هو رفيق. اهلا مسيو رفيق. لاباس عليك رفيق؟ تفضل خويا. salut. باش نعملوا برشا جو الليلة. باش نعملوا برشا جو الليلة. باش نعملوا برشا جو الليلة. برشا. يلا الناس الكل. ال coach هذايا مع الخدمة ما يفهم شيء. اليوم خدام وخدوم. يلا عندنا وجوه جدد، عندنا وجوه جدد اليوم. donc اليوم apparemment séance صعيبة، donc يلزمهم يسخنوا. يسخن. يلا كل واحد شد بلاصتو، يلا كل واحد شد بلاصته. عنده باش يسخن، يعملوا échauffement، يعملوا échauffement. عنده باش يسخن، ما تنساوش راه متنكر. échauffement لهنا، يلا échauffement معناتها. امريكان. هيا اعمل خلينا نتفرج. يلا سامحني يلا قوم قوم. هاي قوم، يلا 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 الناس الكل. يلا يلا coach، يلا coach، يلا لهنا، يلا بدل لهنا، بدل لهنا. يما انت سامحني. يلا ترجع ترجع ترجع، يلا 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 يلا. اعمل ما تخصش ما تخصش. يلا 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 ما تخصش، يلا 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 يلا. Donc توا ال coach باش يقول لهم شنو ال programme. يلا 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 يلا. ال coach باش يقول لهم شنو ال programme الاول اللي هو deux fois aller-retour. يلا aller-retour الفوق، يلا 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 يلا. ايه ايه فوق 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 فوق. عم ترجع عم ترجع. ايه اسكت. يلا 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 شي هاجر يلا فوق يلا. ايه هوب هوب عاود ارجع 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 ارجع. هاجر يلا ترجع. voilà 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 voilà. بعد ال deux fois aller-retour ال coach باش يتعدى لهم ال exercice اللي بعده اللي هو 10 sauts américains. نحبوا ال saut انا الامريكان هذا. ايه ايه بلاص بيك يلا بلاص بيك يلا rapide rapide شوي يلا rapide شوي rapide شوي يلا يلا. فما شكون طيح علينا الصالة. voilà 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 bravo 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 bravo. c'est bon تسترتاح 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 يلا c'est bon راحة. اما هز واو اش ما شربت حرام شكلي لا ما تبارك الله عليك. ان شاء الله عليها. ذكرونا باسمها شكون هذا؟ donc توا ال coach باش يبدا لهم في الخدمة، ال coach توا باش يبدا في الخدمة باش يطلع الفوق، البنات الكل باش يهبطوا اللوطه، وال coach باش يقول لهم شنو يلزمهم يعملوا. البنات هابطين؟ يلا هيا coach هيا coach استنى روحك هيا. متأكدين اللي هي منيار؟ هيا يا منيار. يلا منيار لوطه لوطه. يلا منيار يلا. انا منيار نسيت لي انا منيار. donc البنات توا البنات لوطه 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 هاجر لوطه لوطه. يلا لوطه. ال coach باش يقول لهم اللي البنية اللي دخلت الفوق الاولى هي اللي باش تنجم تتعشى تخرج تتعشى معاه. لازمنا نخرجوا غاديكا. اللي باش تخلط الاولى ولا ماشي؟ لا شكون اللي يخلط؟ donc اليوم عنده عشاء مستدعي معايا. عشاء مستدعي معاك؟ عشاء مستدعي معاك؟ وين مشيت؟ وين؟ وين العشاء المستدعي؟ وين؟ لا انا الاولى ما تحسبوش هو. ما نقدرش كيكة مانيا ما. شو تحب انت؟ هي عشاء ومن بعد. ما نجمتش اول مرة نخدم مع يعني شكون هكا في ال sport. ما تهرب من العشاء شكون باش يخلص من الاخر؟ اللي كنت عيطوا لي المولى الصاله خاطر les conditions صعب شوية. انا الشيخ اسمعني هما كيكا وتوا باش بعد ال cours de sport فما ال cours de danse، على ذاك توا باش يدخل ال prof de danse. يلا ندخلوا في رشدي. شنو هو هذا؟ وال coach نتاع ال sport، ال coach نتاع ال sport étant donné هو ناقص شوية في ال danse باش يقعد باش يعمل معاهم ال cours de danse. باهي. très bien. هاي en place الناس الكل. on est déjà. حاضرين؟ oui. انت اش تعمل انت؟ شنو؟ منيا مانيجا خاطر يتغشش راهو كيف. هاي en place. انت difficile difficile. هيا ça va difficile على الاخر. هاي باش نبداو ب les exercices. ابدا احكي احكي. قوم قوم اقف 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 اقف. agressif. منيا coach رشدي نحطك في الاطار. ديما منيار معانا. منيار هي اكثر وحده ناشطة لهنا donc منيار oui جديدة en plus جديدة ومغرومه ياسر بال sport وتحب تضعف وقالت مانيش نروح على ما تعمل وعجبها ال groupe. اي ونحب نولي معاكم اصحاب وتصيروا ديما نخرجوا نسهروا مع بعضنا احنا الاربعة. صحيح لي عايشه. باهي شنو احوالكم في ال danse؟ نعم؟ شنو احوالكم في ال danse؟ والله ما نعرفش هكا. 11 bien sûr. شنو جوك؟ انا راني passe-partout نشطح كل شيء كل شيء. تونسي ça va معناها؟ non non كيفاش partout معناها؟ partout اما مش تونسي. Donc توا ال prof de danse باش يبعث لهم ال musique وباش يعلمهم كيفاش فرصة باش تعلم توا التونسي. ما نحبش. لا باش تعلم. Alors كيفاش les pas؟ وراي. صحيح فيك صحيح. امشي تحرك. ايه. لهنا ال coach باش تظهر الموسيقى الاولى سهلة ياسر، donc باش يتعدى لهم الكوريغرافي. هاي عشان شرقي coach نحبوا شوية شرقي. ال séance نتاع اليوم وفات، وتوا جا الوقت اللي ال coach باش يختار انا هي البنية اللي باش تتعشى معاه. Donc coach انا هي البنية اللي باش تتعشى معاه coach. Bon البنات البنات اسمعني، هذه تحب تتعشى من الاخر امشي معاها انت بعد. البنات امشي معاها. نقدو بالواحد. البنات يعطيكم الصحة اليوم. اما نزيدو امان coach. Coach c'est bon، ساعة من زمان الناس الكل تروح مريقلة. Coach حني énergie زايدة ما شاء الله اليوم. Coach donc نتلاقاو ال séance الجاية، وبالنسبة لليوم اخترت Coach. شكون اسمع حبيت العشاء حبيت فرهد هزو العشاء. Donc محلاكم محلاكم. منيار جديدة افرح بها. منيار لا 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 لا. علي تتوسوي. ايه لا مروه لا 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 لحظة. غيره امان s'il vous plaît s'il vous plaît coach. يا مروه اول مرة نشوف عبد يتحكم بدي كوربوشي. مدرية. Tu sais quoi? Tu sais quoi? Tu es pas mon genre. يلا نجيو الكل بعدين، نجيو الكل بعدين. نحب نعاود نذكركم انتم في دياركم كان تحبوا تربحوا دونغ فينغ S50 الكرهبة اللي قاعدين نشوفوا فيها ورايا هذايا. الكرهبة اللي قاعدين نشوفوا فيها هذه اللي هي très très luxueuse avec des équipements modernes، كرهبة زاده كبيرة برشا spacieuse ترفع العائلة كاملة حتى كان عائلة كبيرة. الكرهبة هذه تسوى كان 49 مليون و900 وتنجم تولي كرهبتك juste تبعث message في حرف A ل 85 810. يعطيكم الصحة الناس الكل. مينيار شبيك؟ شعري فسد من خلطنا لاخر l'émission تاعنا تو باش ناخذ كلمة من عند كل واحد. On a passé une très belle soirée, un très bon moment. يعطيكم الصحة، ميرسي اللي جيتوا بحذانا. رفيق نبدا بك انت. ميرسي نضال، محلاها لما محلاهم الكل. محلاها لما تقولها كي نبداو في رمضان، راه مش محلاها لما في دي تي. لا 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 محلاها لما message كم donc وزيد حلاها هو وال groupe نتاعو قبيلة. donc merci donc نشكركم و staff كامل وال public زاده. اول مرة يقولوها لنا. نتاع كوارجيه staff. public زاده يعطيهم الصحة، الاولاد اللي جاو، ال famille نتاعي وزاده باش اللي تفاجئت كي جاوش. هو خليه يقول كلمة. بعد الحلقة فما اصابات خطيرة. merci beaucoup رفيق. مازلت باش نكمل شوية برك، سامحني انت. Donc لازمني زاده je suis l'ambassadeur نتاع بيك سبور في تونس، donc لازمني زاده نشكرهم وان شاء الله حسن لي احسن هذوكم حسن. وفي الكورة زاده ان شاء الله ربي معنا، que ce soit انا معني نقدم تحية لاولاد صحابي اللي لعبوا معي، سواء في l'équipe nationale ولا في l'Étoile ولا في ال Club ولا les équipes الكل، les équipes اللي لعبت فيهم الكل، les entraîneurs الكل. Voilà. غدا باش ناخذوا من عندك زاد كلمتين، وغدا باش نكملوا معاك انت من بعد en musique. كلمتين نحاولوا نعملوا اقصر شوية من رفيق. Mais juste un remerciement. ما عندها شيء في حياتها باش تقعد تشكر تشكر تشكر. ولا c'est grave. سامحني ادخل على انستغرامي تطرى عندي ولا ما عنديش. امشي. حبيت نقول merci beaucoup ل mes parents اللي وقفوا معايا معناتها surtout في الكليب هذا، دزوني هما ديما يدزوا فيا على الفن وكل. حتى مصطفى دزك قبيلة في الديكور الشيره. نوصي فيه راني نوصي فيه. Mes cousins mes cousines، صحابي les influenceurs، لينا ليندا احمد فريقي، صحابي l'entourage نتاعي اللي وقفوا معايا برشا برشا برشا. جاب ربي قلت تقصر شوية من رفيق. نسمع فيك برشا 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 اللي نحب وكاو. ميرسي غادة، نحيو tes parents، سلموا عليهم برشا وان شاء الله beaucoup de succès. Les titres الجديد هذايا و les titres اللي باش تخرجهم الكل. ان شاء الله. Il est disponible sur ma chaîne YouTube. Sur YouTube على ال chaîne نتاعك غادة معتوق. Je serai انا bref اكثر منهم هو. Donc فرحان برشا اني بحذاكم. لا لا مشيش ولا troisième fois معناها فرحان برشا اني بحذاكم. ميرسي على l'invitation. نحب نقول للناس اللي يحبونا ويتبعوا فينا، donc تبعونا على انستغرام على الفيسبوك page الف ليلة وليلة ولا رشدي بالقاسمي. تبعوا الف ليلة وليلة، ما تزربش فيها، ممكن فما عباد يحبوا يدخلوا يعملوا الف ليلة وليلة على الانستغرام، على الانستغرام وعلى الفيسبوك. Donc تلقاوها كيف كيف على ال page نتاعي رشدي بالقاسمي. ومرحبا بكم الناس الكل. Merci beaucoup. Merci رشدي. هاجر pour l'invitation. محليكم الكل. Je suis honorée de معناها passer un moment de bonheur. Ça fait plaisir les jeunes كيما هكا تبارك الله sportifs de haut niveau يدربك. Non لا عاد انا لا لا مازلت jeune لاباس بيك والله بالحق. رينيك قبيلة déjà اكثر واحدة معناتها صحيح اكثر واحدة سلكت امورك في ال décor penché sportive. Bon نحب نسلم على عائلتي، امي وبابا واخواتي، surtout خويا وديع ادريس اللي وقف معايا بالكدا. نسلم زيد على صاحبتي ريم عبد الناظر. حاسه بمين اطول منهم الكل. ونحب نقول نحب soyez positif ال période الصعيبه هذه نتاع الكورونا. ميرسي هاجر، محليك والله محليك، روحك خفيفة ولا بالحق روحك خفيفة، simplicité. C'est un vrai plaisir de t'avoir et de voir هكا ال côté هذايا نتاعك. تعرف côté اخر انت ساره؟ Non mais on a vu un côté beaucoup plus sérieux في معناتها في اللي ريناه في التلفزة. نحكيك ما نحكيش على les réseaux sociaux، mais اللي ريناه في التلفزة رينا un côté plus sérieux. عادي ال côté الاخر يقلق شوية. On découvre هكا الروح الخفيفة هذايا والضحك المزيان، ان شاء الله ديما موجودة الضحكة هذايا في وجهك. Merci beaucoup هاجر. مروه على l'invitation. Bon، نحس روحي وليت في داري، حتى وليت هكا نحس روحي في دارك، في دارك، في دارك. Donc يعطيكم الصحة و Rien. نحب نقول لكم العباد اللي يتفرجوا فينا، bien sûr يتفرجوا فينا سنة في الحوار التونسي، في السر اللي فيك saison 3، و j'espère être à la hauteur de vos attentes، voilà. و chroniqueuse في des thèmes de temps en temps، كيف ما اليوم زاد. Donc نعمل جو، en plus صحابي معناتها مصطفى، بيكا، نضال، معناتها صحاب حتى لبرا، معناتها نجم. على الاخر، على الاخر، ونحبوك، تعرف قداش نحبوك ونموتوا عليك مرويت. انا merci beaucoup، merci، merci. انا merci beaucoup ساعه. Merci beaucoup. ميرسي. اسمع، شنو على الشعر؟ نحب نشكر les invités ونقول لهم merci beaucoup، محلاها الحلقة معاكم، عملنا جو. ميرسي كالعادة دائما وابدا ال public نتاعنا هذا، و merci beaucoup، merci beaucoup للناس اللي تتبع فينا واللي ديما مواكبين معانا وكهو. اي ميرسي. انا فرحانه، اي انا فرحانه. ما تعبوش يديك. علاش ديما نقول ميرسي؟ اي كمل. انا فرحانة خاطر ديما il remercie le public. انا عندي scoop ما في بالوش بيه. Donc انا j'aimerais souhaiter un joyeux anniversaire à نورشين من ال public نتاعنا. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. بربي خاطر donc on est في les remerciements، j'ai pas trop l'habitude de le faire، اما نحب je remercie ستيفي وكاهنه pour مجوهراتي نتاع قبيلة وشعري اللي كان خير شوية ومكياج. Merci، merci beaucoup ليكم انتوما les invités اللي جيتوا بحذانا نورتونا. Merci ال public نتاعنا bien sûr كيف ما كل نهار احد. Merci bien sûr toute l'équipe des TEP اللي قاعدة تخدم، اللي ما كنتش تشوفوا فيهم باش نجموا نوفروا لكم émission كيف ما هذه. Merci à vous اللي تتفرجوا فينا كل نهار احد. هكا يظهر نجم نقولوا خلطنا لاخر l'émission تاعنا. نكملوا معاك انت غاده en musique. سمعنا شو باش سمعنا؟ Une reprise نتاع اديل. نكملوا معاك انت غاده، وهكذا نجم نقولوا لك كمان الحلقة نتاعنا نتاع اليوم تاع نهار الاحد ما يهمك.